بسم الله الرحمن الرحيم. أصدقائي وزملائي، النهاردة هنتعلم مع بعض حاجة جديدة في أوراكل نت سويت، ألا وهي الإكسبنس ألوكيشن. الأول طبعا عايزين نفهم يعني إيه إكسبنس ألوكيشن. إكسبنس ألوكيشن يعني أنا عندي مصروف محمله على كوست سنتر عام أو كوست سنتر unknown أو unassigned، وبعد كده هقدر أحمله من الكوست سنتر دوت إلى مجموعة تانية من الكوست سنترز أو كوست سنتر تاني. ده لو كان الالوكيشن انترنال، يعني جوه نفس الشركة بتاعتي، جوه السبسيدري بتاعتي. وفي نوع تاني من الالوكيشن إن أنا لو عايز أحمل من شركة إلى شركة أخرى، أو من سبسيدري لسبسيدري تانية، أو لمجموعة من الشركات التانية. طيب تعالوا ناخد بيزنس سيناريو منهم كده ونشوف إحنا عايزين نعمل فيه إيه. أنا دلوقتي عندي مصروفات المبنى، مثلا ناخد المثال بتاعنا النهارده، الاكزامبل بتاعنا النهارده هو مصروفات المبنى. انا بيجي لي مجموعه من مصروفات المبنى، ممكن تكون فاتوره واحده في الشهر او مجموعه فواتير في الشهر. هدخلها في شركه واحده اللي هي الشركه اللي هتقوم بالتوزيع من عندها لمجموعه الشركات الاخرى. طيب الشركه المثال بتاعنا هنعتبر ان الشركه اللي هيخش فيها المصروفات كلها هي شركه اسمها TNC. نسبة TNC في التحميل بالنسبة لمصروفات المبنى، مصروفات المبنى لو اعتبرناها 100%، TNC هتاخد 20%. طب بقية الشركات التانية هتاخد 80%. طيب جوه TNC في عندها كاستم سيجمنت، في عندها كوست سنترز هتتحمل ب20%. فمثلا المثال بتاعنا عندنا كوست سنتر اسمه ميديا هيتحمل ب5%، والفيلم برودكشن هيتحمل ب15%. طيب الشركات الأخرى، الأذر سبسيدريز اللي عندي اللي هتتحمل ب80% من التوتال، هتتوزع ما بين 3 شركات. الشركة الأولى هتاخد 25% من ال80%، الشركة التانية هتاخد 35% من ال80%، والشركة التالتة هتاخد 40% من ال80%. بس طبعا وأنا بحمل الفواتير أول ما بتجيلي وبحملها في الشركة اللي اسمها TNC، في عندي حاجة مهمة جدا لازم اخد بالي منها، ألا وهي الكلاسيفيكيشن. يعني ايه الكلاسيفيكيشن؟ يعني الكوست سنترز او الكاستم سيجمنتس او اللوكيشنز اللي انا بحملها بالمصروف. فالمثال بتاعنا هيبقى ان المصروفات كلها هتخش على لوكيشن اسمه جنرال، وكاستم سيجمنت اسمه to be allocated. تمام؟ طيب بعد ما ادخل الفواتير في TNC على الكلاسيفيكيشن دوت، هاخد الجزء بتاع TNC اللي هو 20%، اودي 5% للميديا، دي في خطوة تانية، و15% للفيلم برودكشن، وبعد كده اخد ال80% اوزعها على بقية السبسيدريز بتاعتي. طب لو جينا نشوف طبعا ده من الناحية المحاسبية أو الحسابات أو الأرقام. طيب من ناحية البروسيس بتاعي هيمشي في الخطوات التالية. أول حاجة أنا لازم يكون عندي allocation بالنسبة للشركة بتاعتي اللي هي TNC في الحالة بتاعتنا دلوقتي، وعندي allocation بالنسبة للانتر كومباني اللي هي نسبة ال80%. يبقى في ستيب 1 أنا بعمل allocation بتاع ال20%، وفي ستيب نمبر 2 هعمل allocation بتاع نسبة ال80% من المصروف. بعد ما بعمل allocation، يعني اللي هو جدول التوزيع، ده اللي هو يعتبر جدول التوزيع، وده جدول التوزيع، هاجي هنا في الخطوة الثالثة وادخل الفواتير. ممكن الفواتير دي تكون مثال للمصروفات المبنى، مصروفات صيانة، مصروفات كهرباء، أي مصروفات متعلقة بالمبنى بتاعي بحملها على الحساب بتاع مصروفات المبنى. ممكن تكون فاتورة واحدة أو مجموعة من الفواتير، مش هتفرق. الخطوة الرابعة بعمل إيه؟ إن أنا بعمل رن للألوكيشن
بتاع ال 20% اللي هي السبسيدري الاولانيه اللي هي تي ان سي. بعد كده اعمل رن للالوكيشن الخاص بال 80% المتبقيه اللي هي خاصه بالانتر كومباني او بالاذر سبسيدريز. طيب بعد ما الكوست اتنقلت للانتر كومباني، ممكن تكون في انتر كومباني ما حصلهاش الوكيشن على كوست سنتر معين وعايزه تعيد التوزيع على كوست سنتر معين او مجموعه من الكوست سنترز، مفيش مشكله نقدر نعملها. او اذا كان التحميل هنا في الخطوه 5 خلاص انتهى، انا مش محتاج الخطوه 6. لو محتاجها اعملها، لو مش محتاجها ما اعملهاش. احنا فهمنا كده الكونسبت، تعالوا نطبقه مع بعض بطريقه عمليه. احنا قلنا اول خطوه ايه؟ قلنا اول خطوه ان احنا هنبني الالوكيشن بتاع الشركه تي ان سي، اللي هي بتقول ان انا عايز احمل الكوست سنتر اللي اسمه ميديا ب5% والفيلم برودكشن ب15%. نبنيه ازاي؟ نبنيه من هنا، نروح ترانزاكشن financial create allocation schedules. هسميه بالاسم اللي انا عايزه، هسميه TNC building allocation السبسيدري TNC. طيب انا هاجري الالوكيشن ده امتى؟ end of the period في نهايه الشهر. وريمايند مي فور ايفر هسيبها زي ما هي، انا عايزه يفكرني كل شهر بالموضوع دوت. الالوكيشن مود هو فيكسد الوكيشن لان هي نسب ثابته ما بتتغيرش. انا صرفت مبلغ معين، النسب التوزيع هتفضل معايا ثابته، فهسيبه الالوكيشن مود فيكسد الوكيشن. نيجي للجزء دوت، هو هنا بيقول لي انا هجري امتى التقرير ده في النكست ديت، هجريه بتاريخ 30/9/2020. طيب السورس، اهم حاجه في السورس عندي هنا هو بيقول لي انت هتوزع المصروف ده منين، ايه الاكونت اللي انت هتشيل منه المصروف وتوديه لحساب تاني. يبقى ده حساب السورس. حساب السورس بتاعي اللي هو كام؟ اللي هو حساب مصروفات المبنى اللي هو 615. طيب الديبارتمنت انا مش مستخدم التصنيف او الكلاسيفيكيشن بتاع الديبارتمنت دلوقتي، فهنستخدم اني. اللوكيشن هنستخدم الجنرال، يعني هيبقى كوست جاي من لوكيشن جنرال. والمين والسب اكتيفيتي ده كاستم سيجمنت هيبقى جاي من to be allocated. في النيم والديبارتمنت والبلاتو ستوديو دي كاستم سيجمنتس احنا مش مستخدمينها في المثال بتاعنا النهارده، فهنسيبها اني ونحول ده كمان لاني. انا بستخدم اتنين two types of classification، هي اللوكيشن والمين اند سب اكتيفيتي، هما اللي انا بستخدمهم في المثال بتاعنا النهارده. يبقى ده السورس بتاعي. طيب انا عايز اوديهم فين؟ احنا قلنا في المثال بتاعنا ايه؟ ان في تي ان سي هنودي 5% في الميديا تي ان سي لوكيشن، وهنودي 15% في الفيلم برودكشن تي ان سي لوكيشن. يبقى حساب المصروف انا مش هغيره، اذا انا هسيب السورس زي ما هو، انا مش محتاج اكتب السورس مره تانية، فهستخدم نفس حسابات السورس. لما بعمل تشيك مارك دوت يبقى انا هستخدم نفس حسابات سورس. لو انا هستخدم حساب استاذ عام مختلف، يعني بشيل من حساب في السورس استاذ عام وبرمي في الديستنيشن في حساب استاذ عام مختلف، يبقى بسيب التشيك مارك دوت مفتوح واكتب هنا الحسابات اللي انا عايز احمل عليها. لكن انا مش عايز اغير الحساب، فعشان ما يحصلش خطأ بكتب التشيك مارك دوت، وبعدين احدد الكلاسيفيكيشن والنسبه
بتاعتي. طبعا انا هنا احنا مستخدمين كمان نسب، فالفاليو بتاعتي هتبقى percentages مش هتبقى مبالغ. يبقى النيم، الديبارتمنت انا ما استخدمتهمش، انا استخدمت اللوكيشن. في الحاله بتاعت تي ان سي احنا قلنا هنرمي على تي ان سي لوكيشن، والمين اكتيفيتي هيبقى ميديا، والويت هيبقى 5%. طيب ال 15% هيروحوا فين؟ هيروحوا برضو على تي ان سي لوكيشن بس على فيلم برودكشن ونسبته 15%. يبقى انا كده وزعت ال 20%. طيب انا لما باجي اعمل اي allocation schedule لازم تكون بالنسب، لازم تكون مجموع النسب هنا يساوي 100%. طب انا عشان احل المشكله دي اعمل ايه؟ انا دلوقتي وزعت ال 20% على الكاستم سيجمنت اللي انا عايزه. طيب اذا ناقص 80% هعمل فيهم ايه؟ هسيبهم في نفس الكلاسيفيكيشن اللي هم كانوا داخلين عليهم زي ما هم. فهقول هنا كمان يبقى انا عايز اللوكيشن الجنرال والاكتيفيتي اللي هو to be allocated يفضل في ال 80%. يبقى السكيدول ده بيقول لي بيقول لي ان انا من السورس هاخد كل ما في هذا الحساب بشرط ان يكون اللوكيشن بتاعه جنرال، وبشرط ان يكون المين اند سب اكتيفيتي بتاعه to be allocated، واحطهم في نفس الحساب عشان انا عندي التشيك مارك ده اكتف، وبالنسب اللي هي متوزعه 5% على لوكيشن تي ان سي والمين ميديا، ال 15% في لوكيشن تي ان سي والمين اند سب اكتيفيتيز في البرودكشن، وال 80% هسيبهم في الكلاسيفيكيشن اللي هم كانوا فيه اصلا، هو لوكيشن جنرال ومين اند سب اكتيفيتيز تو بي allocated. يبقى انا كده السكيدول بتاعي ده جاهز للشغل، وهقول له سيف. طيب يبقى انا كده عملت السكيدول بتاع تي ان سي. طب احنا عايزين نعمل السكيدول بتاع الانتر كومباني. ممكن اروح عن طريق المنيو زي ما عملت المره اللي فاتت، وممكن وانا واقف هنا اقول له نيو انتر كومباني allocation schedule. يبقى ده هنسميه انتر كومباني intercompany building expenses allocation. الفريكونسي بتاعته برضو هتبقى end of period. النكست ديت هيبقى 30/9 و remind me forever، والالوكيشن مود هيفضل برضو fixed allocation. تمام. بيجي هنا يقول لي السورس، انت هتاخد المصروفات، السورس بتاعها هيبقى السبسيدي بتاعته ايه؟ اللي هو تي ان سي اللي احنا دخلنا فيها كل المصروفات. وايه الانتر كومباني اكونت عشان يحصل كلير ما بين شركات الانتر كومباني، اللي هو انتر كومباني كليرنج اكونت. وبيجي يسألني بيقول لي ايه الحساب اللي انت هتشيل منه، اللي هو حساب البيلدينج اكسبنس. النيم والديبارتمنت احنا ما استعملهمش في المثال بتاعنا، هنسيبهم اني. اللوكيشن
احنا قلنا ان المصروفات كلها كانت داخله على حساب جنرال، والمين والسب اكتيفيتي اللي هو الكاستم سيجمنت اللي هو to be allocated. الكاستم سيجمنت ده كمان احنا ما استعملناهوش، هنخليه اني. يبقى انا كده بقول له ان السورس بتاعي هيبقى بالسبسيدري تي ان سي، والكليرنج اكونت هيبقى انتر كمباني كليرنج اكونت، والمصروفات اللي موجوده او المصروفات اللي موجوده في الحساب اللي هو بيلدينج اكسبنس. طب الديستنيشن احنا كنا بنقول ايه؟ تعالوا مع بعض نفتكر احنا كنا بنقول هنوزع ازاي. قلنا هنا ال 80% دي هتتوزع ازاي؟ 25% على تي ان اي، 35% دي دي بي، و40% ايبك. وخلي بالكم من الكلاسيفيكيشن بتاعها. يبقى اول شركه اللي هي تي ان اي 1101. الاكونت اللي هترمي فيه برضو هنستخدم نفس طريقه، انا مش عايز اغير الحسابات. هي هناك كانت مصروفات مبنى في تي ان سي، مصروفات مبنى، وفي الانتر كامباني تبقى برضو مصروفات مبنى. فانا هستخدم اقول له يوز السورس اكونتس عشان ما يحتاجش يسالني ويقول لي انت عايز توديها في حسابات فين. وهنستخدم برضو ال values are percentages لان احنا هنوزع بالنسب. احنا قلنا في تي ان اي اللوكيشن بتاعها هيبقى تي ان اي جنرال، والاكتيفيتي هيبقى ميديا، والويت هيبقى 25. الشركة اللي بعدها والكلاس هيبقى printing and PTL، والنسبة بتاعته هتبقى 35%. اللي بعد كده subsidiary اللي بعد كده ايبك لوكيشن هيبقى ايبك لوكيشن. وممكن عشان ناخد مثال اخر ان انا هنا حددت الكلاس ده او الكاستم سيجمنت ده وبقى نهائي. طب انا لو مش عارف في ايبك هرمي فين، ممكن ارميه برضو على to be allocated ونرجع نعمل لها توزيع خاص من جوه شركة ايبك بنسبة 40%. يبقى انا كده في السورس السبسيدري حددتها، حساب الكليرنج حددته، الاكونت اللي انا بسحب منه المصروفات حددته، الكلاسيفيكيشن بتاعه اللوكيشن جنرال، والكاستم سيجمنت تو بي الوكيتد. الديستنيشن حددت الثلاثه سبسيدري وحددت اللوكيشن بتاعهم، والكاستم سيجمنت اللي هو المين اند سب اكتيفيتي، والنسب اللي بتجمع لي 100%. واقول سيف. طيب يبقوا دول اول خطوتين، دول ستيب 1 وستيب 2. تعالوا مع بعض نراجع الخطوات. ادي الخطوات بتاعتي. ستيب 1 انا عملت الالوكيشن سكيدول اوف كومباني، وعملت في ستيب 2 الالوكيشن سكيدول اوف انتر كومباني. دلوقتي هتيجي الخطوه الثالثه بتاع
الفواتير، إدخال الفواتير بتاعتي. أنا هدخل دلوقتي فواتير المورد. أهم حاجة هنا إن أنا آخد بالي إن الديبارتمنت إحنا ما استخدمناهوش، المين والسب أكتيفيتي اللي هو كاستم سيجمنت إحنا استخدمنا to be allocated واللوكيشن general، لأن هم دول اللي أنا حددتهم في السورس بتاعي عشان الالوكيشن يفهم إن التكاليف جاية له من المكانين دولت اللي هيسحب منهم. وادوس سيف. طب لو عندي فاتورة تانية، نعتبر إن عندي فاتورة تانية، ندخل فاتورة تانية. مبلغها مختلف 30,000. بدوس سي. يلا بينا دلوقتي نروح على الخطوة نمبر 4 اللي هي run the allocation schedule of your company transaction financial، ونقول له في create allocation schedules نقول له list. هلاقي هنا أنا ده السكيدول اللي أنا أنشأته اللي اسمه TNC Building Expenses Allocation. نقول له View وأجي أقول له Create Journal Entry. هلاقيه هنا عمل إيه؟ هلاقيه هنا المبلغ بتاعي اللي أنا كنت مدخل بيه الفاتورتين اللي هما ال100,000، واحدة ب70 واحدة ب30، وكنت مدخلهم ال100,000 على Location General ومين Sub Activity كCustom Segment to be allocated. وزعهم إزاي؟ خد 5,000 راحوا لTNC Location Media، 15,000 لTNC Location Film Production، وال80,000 حطوهم لي في نفس الجنرال والتو بي allocated. وهو ده اللي احنا عايزينه بالظبط بالنسبة لنسبة 20% الخاصة بTNC. طيب ستيب نمبر 5 ان انا هعمل run للallocation schedule of the intercompany. اروح transaction financial create intercompany allocation schedules، بس هختار الليست. هلاقي الانتركمباني building expenses allocation اللي انا انشأته، واقول له create journal entries. عمل ايه؟ هلاقيه هنا طبعا انا كنت عامل الديستنيشن على 3 سبسيدري TNA وDDB وإيبك، هينشئ لي 3 journal entries. تعالوا نتفرج عليهم واحد واحد. ادي الاولاني الخاص بTNA، ادي التاني الخاص بDDB، ادي التالت الخاص بإيبك. هلاقي ان TNA نسبتها بقت 20,000
اتحملت على تي ان اي. ادي ال 20000 ادي تي ان اي، ادي ال 20000 الالوكيشن راحت على كاستم سيجمنت اسمه ميديا، واللوكيشن تي جنرال تي ان اي. طيب الشركة الثانية دي دي بي راح لها 28000 جاي لها من الالوكيشن على دي دي بي لوكيشن وبرنتنج بي تي ال. الشركة الثالثة جالها 32000 على حساب البيلدينج اكسبنسز على لوكيشن ايبك والمين زي ما احنا اخترناه تو بي allocated، علشان ممكن اكون انا مش عارف دلوقتي الكاستم سيجمنت دوت هو ايه بالظبط، اقدر اعمل له allocation بسكيدول انشئه بنفس الطريقه اللي احنا عملناها في تي ان سي. اعمل سكيدول خاص بالشركه ديت واجريه هياخد المبلغ دوت ويوزعه على الكاستم سيجمنت اللي انا عايزه. طبعا خدتوا بالكم ان مجموع الثلاث شركات هو يساوي ال 80000. لو جمعنا ال 20000 زائد 28000 زائد ال 32000 هيدوني مجموع ال 80000 اللي هي كانوا حصة الانتر كومباني، الثلاثة انتر كومباني اللي هم كانوا ظاهرين معايا في المثال دوت. أنا طبعا دخلت الفاتورتين، كانت فاتورة ب 70000 وفاتورة ب 30000 فادوني 100000. فدول حصة السبسيدري كلهم 80. لو ضربنا ال 80 في النسب بتاعتهم هتديني النسب اللي هي ظهرت معايا في القيود ديت. طب لو حبينا نتأكد إن السكيدولز اللي احنا جريناها دي سمعت صح، فدلوقتي لو جينا فتحنا حساب مصروفات المبنى في شركة تي ان سي هنلاقي مجموعة القيود دي من أول 1422. ده أول قيد اللي وزعنا بيه ال 20% جوه شركة تي ان سي. أدي ال 5000 جنيه وأدي ال 15 وأدي ال 80 اللي هم اتوزعوا على الكوست سنترز الخاصة بتي ان سي. وبعدين هنلاقي القيد 23 و24 و25 اللي وزعنا بيه على الانتر كومباني. الشركة الأولى كانت 20 والتانية 28 والتالتة 32000. ده من ناحية تي ان سي. طيب من ناحية شركات الانتر كومباني نفسها، لو خدنا مثلا ادي قيد 23 ودي 24 ودي 25. لو رحنا ل 23 بالنسبة لشركة تي ان اي واتفرجنا على الحساب هتلاقي القيد 23 1/4/23 جاي لها 20000 بالالوكيشن اللي احنا عملناه دلوقتي. طيب بالنسبة للشركة اللي بعدها اللي هي قيد 24 دي دي بي، لو اخترنا هنا السبسيدري دي دي بي عملنا ريفريش هلاقي القيد 24 برضو جاي لي هنا انتر كامباني كليرنج اكاونت اللوكيشن بال 28000 في حساب البيلدينج اكسبنسز في السبسيدري دي دي بي. طيب 25 في ايبك، تعالوا نشوف على الحساب المصروف بتاعها. نعمل ريفريش للصفحة هلاقي القيد 1425 الالوكيشن بال 32000 اللي جايين من الانتر كامباني الوكيشن اللي احنا جريناه دلوقتي. وبكده نبقى تكون اتأكدنا بنفسنا من الحسابات في السورس والحسابات في الديستنيشن
إنها سمعت مظبوط زي ما احنا عايزين. أتمنى إن يكون الإكسبنس ألوكيشن خدناه في مثال واضح وعملي وممكن نطبقه على أي نوع من المصروف. شكرا لكم ونلتقي في حلقة قادمة بإذن الله تعالى.